أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الله أكبر. سبحان الله. وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على وسلام على المرسلين. الله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الله. سبحان الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا الله الله الله. ما شاء الله. أحسن. ما شاء الله. إنا